لو تعلمين بما أجن من الهوى لعذرت أو لظلمت إن لم تعذري. لا تحسبي أني هجرتك طائعا، حدث لعمرك رائع أن تهجري. ما أنت والوعد الذي تعدينني إلا كبرق سحابة لا تمطري. كلمات غنتها فيروز ولم يكتبها شاعر معاصر أو حداثي، بل كانت جزءاً من مشروع الرحابنة في بحثهم في المكتبة العربية عن تلك النصوص القديمة الخالدة التي سيكون لها وقع خاص، بما فيها من أسلوبية قديمة يمكن إحياؤها وتقديمها بشكل مختلف مع الموسيقى. هذه الكلمات كانت لجميل بثينة، شاعر عاشق مغرم ورائد من رواد حركة أدبية مميزة في التاريخ العربي، هي الغزل العذري، والتي سادت خلال العصر الأموي بمحددات وسمات معينة التزم بها رواد تلك الحركة، منها العفاف عن الجسد والنزعة الروحانية الإنسانية. الشعر العذري ذاك كان محملاً بالحزن والأسى والفراق، وكان ملازماً لشعرائه حتى مماتهم، بل لقد كني رواد هذا المذهب الشعري بأسماء محبوباتهم. فجميل بن معمر كني ببثينة، وقيس بن الملوح كني بليلى، بل وحتى سمي بمجنون ليلى. وكذا قيس بن ذريح كني بحبيبته فسمي قيس لبنى، وكثير عزة أيضا لازمه اسمه هذا حتى مماته. يعود نسب جميل بن عبد الله بن معمر العذري القضاعي إلى قبيلة عذرة التي كانت تقطن في وادي القرى أو العلا، وهو وفق معجم البلدان لياقوت الحموي قرب المدينة المنورة. وتشير دراسات تاريخية إلى أنه يقع تماماً في منطقة العلا في السعودية. ولد جميل بثينة سنة 701 وفق التاريخ الميلادي، يقابلها 82 في التاريخ الهجري، وهي مرحلة ازدهار الدولة الأموية. اشتهر بعشقه لبثينة بنت حيان التي رفض والدها تزويجها منه رغم المحاولات المتكررة والوساطات. لم يجعل الرفض جميل ينسى حبيبته أو يتوقف عن لقائها، بل استمر بذلك، ما كاد أن يتسبب بحرب حينها وفق ما روي. وليقضي الشاعر عمره مناجيا حبيبته في الشعر، ومقاسيا عاطفته التي منعته عن رؤية أي شيء آخر في الحياة سوى حب بثينة، حب حوله شعريا إلى قيمة عاطفية ثابتة لا يمكن للزمن أن يغيرها. ألم خيال من بثينة طارق، على النأي مشتاق إلي وشائق، وماذا عسى الواشون أن يتحدثوا سوى أن يقولوا إنني لك عاشق. يجاوز الأديب والناقد المصري الراحل عباس محمود العقاد في كتابه جميل بثينة قراءة أدب الشاعر بطريقة مقتصرة على حالته كشاعر متيم، بل يذهب أبعد من ذلك ليراه مثلاً أخلاقياً على الوفاء والانتماء للحب والعاطفة الإنسانية، فيضعه موضع مقارنة مع شعراء مدنيين في تلك الفترة ليجد أنه أمثولة معبرة عن أخلاق البادية والتزامها وإنسانيتها. في تفاصيل الحب بين جميل وبثينة ما يبدو استثنائياً، وما يوحي بأن قصص الحب التي تدخل التاريخ غالباً ما تحمل في طياتها تفاصيل وغرائب وأحداث مشوقة تبرر خلودها وتحولها في بعض السرديات إلى أساطير. ولعل اللقاء الأول الذي جمع جميل ببثينة كان استثنائياً بالفعل. فعندما نزلت بثينة مع إحدى جاراتها للحصول على الماء من وادي بغيض، ابتعدت الإبل التي كانت تشرب عن الماء خوفاً، فشتم صاحب الإبل النساء، فردت عليه بثينة الشتيمة بشتيمة. كان صاحب تلك الإبل هو جميل. تصادف الشاب والفتاة في مواقف أخرى ليبدأ الحب بينهما وليشتهر، بعد تعبير جميل عنه تعبيراً أدى لأن ينسب اسمه لاسمها، ذلك الذي طالما كان خطأ يقع فيه العاشقون. فأن ينسب اسم شاب لاسم فتاة يعني أن أهل الفتاة سيمنعون حدوث الزواج بينهما، وهو بالفعل ما حصل. أن يحكم عاشقان بما حكم به جميل وبثينة
لابد سيجعل من القصة أكثر تعقيداً، وسيزيد الإصرار على الوصل مع حكم الحاكمين بالفرق. فسيختار جميل غطاء الليل ليقرب مضارب حبيبته فلا يراه أحد، ويتفقان على لقاءات سرية في الوديان يشي بها الوشاة لأهل بثينة، وسيكون بينهما مرسال يفي بوعده تارة ويخون أخرى، وسيجمع عيونهما قمر تتبدى فيه صورة بثينة لجميل الذي منع رقاده العشق، ويظهر فيه وجه جميل لبثينة التي فارق الكرى عيناها منذ سكنهما الوله. لم تمر علاقة جميل ببثينة وفق ما تم تأريخه فيها بمشكلات مصدرها خارج عن طرفي العلاقة فحسب، بل كثيراً ما وردها الخصام بين العاشقين والشكوك والاتهامات أحياناً، لكن وكما يرد فيما كتبه العقاد إن العشق اضطرار وليس اختيار، فالعاشق لا يختار ملازمة هذا الوله، وإنما لا يستطيع الابتعاد عنه أبداً، ولذا فعلى الرغم مما طرأ على العلاقة من شكوك ومشكلات كثيراً ما عبر عنها جميل بشعره، إلا أن ذلك لم يعني أبداً قدرته على التخلي عن بثينة البعيدة عنه، والتي حرمه الجميع منها، والتي تشاء كل الظروف ابتعاده عنها، إلا أن روحه أبت ذلك. ومن هنا يظهر العشق الاضطراري الذي لا تنهيه إلا نهاية حياة العاشق. تغيب الكثير من الأخبار عن حياة جميل بثينة، كما تغيب معظم تفاصيل حياة شعراء وكتاب في تلك الفترة، فيبني النقاد تصورهم لتلك الشخصيات بناء على أشعارها المدونة والتي تشي بشخصياتهم وتؤرخ لحياتهم أحياناً. ولما كان شعر جميل بغالبيته متمحوراً حول قصة حبه، لا يمكن رؤية حياته خارج هذه القصة، ولعل هذا ما يجعله ويجعل الكثيرين من الشعراء العذريين مختصرين بقصص عشقهم، إلا أن تلك القصص كانت أدبيات كبيرة الأثر في التاريخ العربي، ولعلها مهدت لمدارس شعرية مختلفة فيما بعد. ولعل جميل بثينة بالذات كان واحداً ممن تركوا أثراً حفر عميقاً بالأدب العربي، حيث الشعر هو خلاصة وجع عاطفي وانتماء للحبيب حتى وإن لم يجمعه القدر به. مات جميل عشقاً لبثينة، لم يحدد تماماً تاريخ موته، ولكن ما عرف أن بثينة عندما سمعت بموته قالت: وإن سلوي عن جميل لساعة من الدهر ما حانت ولا حان حينها، سواء علينا يا جميل بن معمر إذا مت بأساء الحياة ولينها. 3 أيام عاشتها بثينة بعده وفق ما قيل، لتموت بعده وتطوى واحدة من أجمل صفحات العشق، عنوانها: شاعر حرم من حبيبته.